يا الله سبحان الله شو حلوة يا الله. حبة مشمش. أنا حياة قلبي قطف من الشجرة. حلو المشاوي بهالطقس والطبيعة الباردة. هلا نازلين على وادي قاديشا، نسمة باردة بتجنن. طريق بتعقد. wow. كتير عميق. هلا قلنا شي 10 دقايق نازلين بالوادي بعد ما وصلنا لتحت مطرح ما رايحين على الاوتيل. Wait, is that a Google map? طريق طويلة طويلة اسمه. This is a Google map. بس الجبال رهيبة هون، رهيبة. Yeah. Wow, that's مثل هيك اللي محل ما ممثلين افاتار. Now what do you see it? رائعة هيك مثل الخرافة. Wait, is that a castle over there? سبحان الله سبحان الله. حصان. Yeah, go and get it. Wow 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 wow. No slides. No, there's so many slides. Did you see? بعدنا حنوصل شكلنا. It's a بعدنا نازلين وما عارفين حالنا وين رايحين. The village. Yes, I'm excited. وصلنا شكله هيدا هو هون، ما عارفين بعد. Mama, إيه، وصلنا، طلع هيدا هو المطرح. والله رائع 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 رائع. هوا منعش، طبيعة رائعة، سبحان الخالق العظيم. ماما مريم بتقبل. بدنا نفوت نعمل برمة بالبيت. Wow، كله حجر يعقد. ليكو السقف على الطراز القديم، خشب كلياته. هيدا كتير كتير قديم. حجر حجر يعني، مش انه ديكورات، قديم كتير. هون entrée. نشوف هون بعتقد غرف النوم. هيدا الحمام، هيك نشوف، نضيف مثل التلج. حلو. هيدي غرفة النوم. Wow رواق. هي هون تلفزيون. هيدي غرفة الولاد، كلها حجر. طلع فوق على جنينة كمان، مهضومة كتير. هيدا بار هون إذا الواحد بده يتغدى أو يتروق. هون المطبخ. المطبخ مهضوم وناعم. حلو هالباب، ليك هالباب كتير حلو مهضوم. والله هلا بدي يكون يومين هون نقضيهم غير شكل. Relax out of grid. هي زيتونة، هي شجرة زيتون هاي يا أولاد. شو يا بلبل، عجبك هالمطرح؟ جنن. مبسوطين يا أولاد؟ أكيد حتكونوا مبسوطين، شي بيعقد. ليكوا الجمال، سبحان الله. ما بتطير. السكون والراحة، سبحان الخالق العظيم. كمان هلا في درج لتحت لنشوف. والله هات لنشوف روقوا. ليك حلو هون كمان، حلو فينا ننقي بين هون وفوق. حلو كمان هون. فينا ننزل، فينا ننزل لتحت. وهيدي bedroom كمان. Wow كتير حلوة. أنا بدي نام. هيدي هون غرفتين، غرفتين مثل فوق بس تختين بتختين، وهذا الحمام. والله في هون بلكون نشوفه ونكتشفه كمان. في قعدة. Wow wow شو حلوة. هيك نشوف إذا قعدنا هون كيف. يا سلام، رائعة رائعة، حلوة كتير. بدها فنجان قهوة هلأ لتخف الشمس. خيال خيال. وهلأ شو بدها هلأ بهالقعدة الحلوة؟ فنجان قهوة أبو اللول غير شكل. يا سلام، في أحلى من الطبيعة. فنجان قهوة تحت هالشجرة. شوف شجرة مشمش هيدي، نقطف حبة مشمش. أنا حياة قلبي قطف من الشجرة، لو قد ما بشتري من السوق قطف وهيك آكل حبة عندي بتسوى الدنيا. يا سلام، Wow wow، عن جد من الشجرة أطيب بكتير بكتير. هلأ المشمش على آخره صار، بس يعني الواحد بيلاقي كم حبة. رامي نكتشف هون شو في، بس شوي شوي. لقيت وحدة تانية. شوف هيدا زعتر أو لك هون. يا الله في نعنع هونيك. هيدا زعتر. Wow wow، يا الله على هالريحة. هيدا زعتر، ما شاء الله ما شاء الله. وهون في نعنع، هيدا نعنع، هيكون نعنعات. ما شاء الله ما شاء الله. هنجص، سبحان الله، بعدهم صغار بس. Wow، شفت هيدا دنجاص حبيبي؟ وهيدا زعتر هون. وين زعتر؟ ليك هيدا هون زعتر، سبحان. Wow كثير حلو، كثير حلو، ريحته كثير كثير حلو. بابا أنا فوق ماما. سبحان الله. Wow ريحته معبية الدنيا. هدول تحت. أنا دغري زيادة بالأمان خسرت هون، خسرت الوجاه المخدات إنه هن نضاف بس أأمن. انزلي يا رامي. وين نروح تحت؟ انتبه ما توقع. بدنا ننزل نشرب فنجان القهوة هلأ. أنا بدي أجيبه وأشربه هون على البركة. هاي هاي بوردوا يا أولاد. يا سلام، مبسوطة يا مريومة؟ ايه بوردوا بوردوا. أنا مبسوطة كتير. أنا مبسوطة كتير، يا ريت فينا ننام هون كتير. ايه بدنا ننام يومين هون يا حبيبي. حبيبي يا ابو الروم، ما احلى من البلد هون يا مريريمي كمان. أنا كتير حلو، يا ريت فيني ننام كتير. كتير بدي نام هون. هاي. يا سلام. هاي. شوف القعدة هون كيف على الصباح كمان. أوه، هون أحلى الصبح. امبارح لما جينا كان شمس العصريات، بس هون الصبحية خلص. هلا هون بدنا نشرب قهوة. وهلا حضرنا ترويقة هيك بلدية مناسبة مع الجو. شو بدكن، كل شي مع الطبيعة طيب، شو ما كان، لو هيك شي بسيط. شوفوا ما أهضم هيدي، هيدي اللي بجرها الخيل من زمان. شو بيقولوا لها؟ نسيت والله شو بيقولوا لها. شو يا ولاد، جعتوا يا مامي؟ ايه. ايه. كنت تاكلوا؟ ايه. فيكن تقعدوا هون ولا بنطلع الترويقة لبرا عالي؟ هيدا هاي chair. لبلا؟ okay. هذا ال high chair نوقف فيه. خيال. هيدا ورق عريش هون، دوالي. يا الله يا الله، يا ريت الكاميرا، إن شاء الله نتمنى تنقل هيك الصورة شوي شوي من جمال الصورة. رائع رائع رائع. شو بدك يا رامي؟ بيض مع لبنة؟ يلا. وزيت زيت. بدي بيض مع لبنة. كمان يا مريومة؟ كرم عينك. عيني. طيبة طيبة السفرة. صحتين وهنا. صح. يلا يا مريومة، بسم الله. هلا حنروح نتمشى. هلا رايحين نتمشى. هلا بنخلص وبنروح بنتمشى، okay؟ عم تعملي فيديو؟ إيه. هلا يا جماعة بعدين بدنا نروح على، بدنا نروح نتمشى بعدين. وهيدي شجرة توت، شجرة توت أنا بعرفهم من وراءهم ها. وهي زعرور، يقولوا لها أكيدينيا. ايه بعرفهم من الوراق. يا الله الزعرورة. وهي زيتونة. وهي مشمشة. عديت لك الفواكه كلها. الطبيعة بتعطي سعادة منها طبيعية. يلا هلا بلشنا بالمشاوي. يا سلام. أوه. حلو المشاوي بهالطقس والطبيعة. فينا ندوق؟ دوقي. يلا بسم الله. دوقي وضوقي. دوق. ما بدي. يا ويلي طيبين كتير. خدي معك خلص، خدي معك هذا وهذا اهتروا. تعال يا اولاد من هون. جينا على قهوة هلا نلعب الأولاد، فيها ألعاب. ايه هي المغارة مرة شفتهم، لا في طريق، ما هيك؟ طريق هون درب مشي. والله شو حلو، في شلال، لك شلال فوق. يلا. ولا سكرين؟ قعدني، وقف وقف، قعدني جنبك. ولا فوق. لفوق لفوق سريعة. ايه سريعة. اعملوها سريعة. ما تعرفي ايش، ما تعرفي ايش. Wow باجرك. هي يا بلبل، ايه والله حياة تانية هون هالجرد، وما أي جرد والله، مميز شري يا عيني. سريعة؟ لا سريعة، نزلت بسرعة. شو زعت؟ هيك رح احكي لك اياها. تعالوا ارجوني اياها، ارجوني اياها. قال لك بابا بتخرمش. يطلع على المرجوحة أنا هلأ. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. برافو. تعبانة كنت قربست عليها، بس اليوم ماشي كثير. نامت مشان هذا، انتبهي ما تجرح تخرمشي. يا الله سبحان الله شو حلوة. يا الله كاتي، cute كاتي بدها تلعب. تعال شوف الكاتي بدها تلعب. بدها تلعب، ليك عم تنام على ظهرها مشان تلعبها. مهضومة كتير. يلا let's go، يلا. لا wait.